ثم مسجد لقيته في ال Google Maps، انا نلوج عليه. ان شاء الله ما يبراكونيش، ما يبراكونيش. ما لقيتهاش الكلمة. وين المسجد؟ مشكلة كبيرة الواحد يدخل الأحياء هذوما اللي ماهمش رسميين، ربي يستر برا، خاصة في جنوب افريقيا يعني. والناس كلها تمشي وتوصي، رد بالك رد بالك. تصوروا القدام غادي لاباس، انا مسكارة غادي فهم شيء. هذا مولادهم جملة. الحمد لله وصلنا للمسجد، ان شاء الله خلونا نبات فيه بر. الحمد لله وصلنا، دوشنا، تو باش نتعشاو. جابوا لي الزبدة، جابوا لي الزبدة والمعجون. إمام، السلام عليكم. I recorded myself. You will eat African. African, yeah, African food, African yeah. food. Yeah, of course. Beans. That one is pap. Yes. Okay. Can I see it? This is, Can I see it? This is pap. Oh, it's too much. Now we eat both of them. Yeah. Yeah. بارك الله فيك إمام. بارك الله فيك. Oh my God. هذا الباب والفاصوليا. قال لك هذا زرعينه في الدار، اللوبيدي فريشك من الملعب. ما فهمت. السلام عليكم، واسعد الله صباحكم جميعا. لاباس عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. يا ربي. اليوم 24 ديسمبر 2023. رقدنا البارح هوني، رجعنا محلها نظيف عفيف. فطرنا الصباح، شو فطرنا الصباح؟ تعرفوا تشوفوا فيه الدنيا ظلام، نخرج للضوء. زبيبة، هذا زبيبة عطاولي خويا طه الله يرحم والديه، دكتور في جنوب افريقيا، بارك الله فيه، فرح بيه بالباهي. بسم الله. هذيك بسكلاتي. اليوم راح ونحاول نغسل دبشي ان شاء الله. تو باش نمشيو نلوجو على اقرب حانوت نشري ticket نتاع فوداكوم وشنو اخر ticket فوداكوم، شنو اخر تقريبا. كوك نستحق خبز، بالك خبز. هاي السلام عليكم. وين خرجنا من مدينة كاليدون باش نرجعوا لكيب تاون ان شاء الله. ريح لكن في اتجاهي الحمد لله، الحمد لله. اي سعيد، نهاركم طيب. بدنا هون البارح في وسط الجراج هذا. بارك الله فيهم ولا خلاني نبات والله. البارح لليل مخر ما لقيتش فين نبات، حتى في الجامعة ما خلونيش نبات. مشكل.